سلام بنات، مرحبا بكم في فيديو جديد في القناه ديالي الامين فاميلي. جيت لكم اليوم فلوق جديد في مدينه داخله، كنتمنى يعجبكم. وإلا عجبكم ما تنساوش ديروا اكبر عدد من اللايكات، وإلا كنتو اول مره كتعرفوا على القناه ديالي ما تنساوش تابوناو. ودابا نخليكم مع مدينه داخله الرائعه. بيبي أيوب. ايديكم يا شعب، ايديكم والسيدات، ايديكم هايكم هالشرف. هوب هاي السيدات والبحر. هاي هوب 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 ودابا كما كتشوفوا حنا وصلنا لبوطلحه، مكان رائع في مدينه داخله، مشهور بالسمك ديالو، خصوصا لي زويتر. وكيجيو ليه العائلات، صراحه كيجيو ليه العائلات من كاع البلايص باش ياكلوا فيه. هنايا كاينين اكلات رائعين ديال السمك. ودابا نخليكم تشوفوا هذا المنظر ونجي باش نعرفكم اكثر على شنو اللي كيميز هذا المكان. صفوا الولاد، صفوا ايديكم يا الشرف والسيدات، ايديكم فوق فوق والكتاف، ايديكم فوق فوق الشرف فوق. وبالنسبه للميني ديالهم هو هذا اللي كتشوفوا معلق تما. بالنسبه لهذا المطعم كيدير مأكولات بحريه، وكما كتشوفوا حنا خدينا هاد الطواجن لي ميكس اللي كيجي فيهم لي زويتر، ازايز، الكالامار، بوزروك. صراحه فيهم بزاف كيجي زوين. وهذا هو الطبق الرئيسي كما كتشوفوا، عباره عن حوته مشويه في الفران مرافقه مع الخضر. وان شاء الله في فيديو اخر نوريكم كيفاش تحضروها في الدار، كتجي رائعه ولذيذه بزاف وسهله في التحضير. واتمنى دابا يعجبكم الفيديو ديالي، ومويلا عجبكم ديروا اكبر عدد من اللايكات وبارطاجيوه مع صحابكم، وعاونوني راني يلاه باديه وجديده معكم. وشكرا بزاف.